تقول يا بعد للشوق ما تلقى لك عيون يحط لك عذر قبل اعتذارك. شلون ما نمثل عليك؟ والله شوف هسه هذا وضع مختلف. يقول حتى وان عادت الرياح معتذره سيبقى الغصن مكسور. نعم. اي فعلى هذا الاساس قلت له بعد للشوق ما تلقى لك عيون يحط لك عذر قبل اعتذارك. هسه هاي طرده ترى. اي مو طرده بس بالطرده. بعد للشوق ما تلقى لك عيون يحط لك عذر قبل اعتذارك. الله يا صفا. نهر بس ما مذكرك فضله وياك الهضيمة تعير الماي بخضارك. انا بشدتك ما شفت القراب وانا الزنجرت بعد انتصار. الله الله. انا الشمس انكرنت فضح الخدود. اي انكرتني وبعد من لون بسمارك. ما وقفت بعينك شقفة الفوس اللي يشملنك صفار بعص صفارة. ما وقفت بعينك شقفة الفوس اللي يشملنك صفار بعص صفارك. الله. لا تنكر الشمعة بروحة الليل وإذا ما تضوي تشويك بنهارك. ما بين كسرت برجفة الماي وانت بظلك يبين انكسارك. الله الله. ما بين كسرت برجفة الماي وانت بظلك يبين انكسارك. لا عذرك يسد الصار وياي ولا تستاهل يطول انتظارك. وحقك غيمة بي وضام الماي ما تسوى الندى يطيح على نارك. الله الله. مرات العقل يرفض لك انسان بس قلبك يجبرك باختيارك. وكحل عين الصواب تخالف الروح اذا قدامك هو تكسر قرارك. الله الله. الله يخليك.